حبيبي. هلا محمد TV، الله يساعدك يساعد بختك. رحمة على والديك. شلونك زين؟ خير من شفتك. الله يسلمك، كل خير بوجودك حبيبي. لا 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 لا. ايش عندنا اليوم؟ يوجد لدينا الموز والبطيخ والقمر الدين. البطيخ. اهلا. هذا شايله دراجة في الباشي. البطيخ. البطيخ والقمر الدين. اهلا وسهلا. موز وبعد الدجاج يفترون عليه. حياهم الله. روح حيلك، شلونك باشا؟ نرحب بالجميع احنا. احنا نرحب بجميع الزبائن كان من يكون والما عنده على حسابه. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بمحمد TV بالمتابعين. احلى like واشتراك يابا. واحد موز. واحد موز. ويلي. مشمش اكو مشمش؟ مشمش موجود. مشمش. مشمش. الله يساعدك. ساعدني الموز. داريهم بالموز. داريهم بالموز. عليه براسك. لا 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 لا، هذا ابو السفر يابي 500 دينار ما عنده ببلاش على حسابه. يا اهلا. وهذا حبيبي. هذا موز وبطيخ. يابي. باشا يا اهلا وسهلا، قدمتم كرار العتابي. شكو احذية بالعراق درجه اولى احنا موجودين. لا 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 لا، باوع هنا. number 1. number 1. اول ما تدخل المريدي كرار العتابي احمد الرياض الملكي. هلا احنا حتى المحتاجين ما عندهم يعطيهم بلاش. اهلا لك واشتراك عسير موز يابي. شنو مليون يابي؟ ساعدوا 3 ملايين like واشتراك راس العيادة. تاك على 10,000 هاي البلابل. تاك على 10,000 بلابل وحشيات. قطة ملاية بيش حبيبي؟ 25. 25,000. دللوا متابعينك. ربي يرزقك اخوي. على ايش قد البلابل ابو جاسم؟ البلبل على 125. بلابل جاهزة اخوي. الافه وتغريد على 125 ويسهل لكم ان شاء الله محمد. هاي بس تشغل لهم بالموبايل قبل يقومون يغردن. عاش ايدك يا طيب. عبد الرحيم الطيب شلونك؟ بيش اخوي؟ 60 ذن زوجي. زوج على 60 الكوكتيلات. حبيبي ابو قاسم ذن سعرهم 60,000. هنا على ايش قد عيني؟ هنا عند الزوج على 50، شجر شكر على 50. هنا الزوج على 50، بالذن الاليفات التك ب 30. هاي البسطيه مال ابو سجاد ولده مصطفى عبد الرحيم الطيبين. عيني على ايش قد ذني؟ على 15,000. زوج على 15,000. فيه المجال رحمه على والديك. والحمام الملكي زوج على 15. حمام القمري جاوه ب 20 والفناجس على 15. طيب انت حبيبي. حبيبي خالد خادم. هاي البلابل مال الحج الطيب ابو محمد. هذا الافه وتغريد 100,000. هذا طور 75. هذا ب 75. هذا اليف، هذا 100. هذا 100. هذا 125. بلبل غرابي هذا 125. لسانات بصراويه هذا اخواننا الاعزاء. هذا ب 50,000. هذا الكوارع. اي 75 و50. راكدات؟ طور راكد. وهذا الموزمبيقي الك هذا ب 40,000 فحل فول. شكرا عمو ابو محمد الطيب. سوق مريدي، سوق العالم الطيبة، سوق الفقراء هذا يابا. 35,000 كوكتيل اليف. شكرا يا ورد، حلالك يرجع لك. ليش الدرة؟ 200 الزوج. هذن 200 دره هنديه. شلون سعرها عمو؟ شلونك مصطفى حبيبي؟ قواهم الله طيبين. 125. 125 دره هنديه 125. شكرا مصطفى حبيبي. هذا طار ب 35 هو القفص. هذا ب 35 هو القفص. منور اخوي. بيش حبيبي؟ هذن 100 الاسبانيات. هذن 100 الاسبانيات بياضات. كرار محبوبة الجماهير وين؟ بيش حبيبي؟ 35. 35,000. البيضات عاديات؟ عاديات. هل موجود؟ يعني لقحات. عاشت ايدك. جواهر 6 بيضات 35 دجاجه عربية. عيني الادغال هذا ب 75. هذا ب 75؟ فتى الادغال هذا ب 75,000. ديك شمسي تركيه بيضة. كرار الذهب. هذني ب 30. ام رقيبه هم ب 15. منورين حبايب قلبي منورين. 3800 3800 ذني منورين حبايب قلبي. هلا والسلام ورحمة الله. هلا عمو. هاي ب 15. اشتغل حبيب. الابيض وهاي ال black mottled. هذني ب 30. الشمسي ببيش حبيبي؟ ب 20 هذا ب 20. هذني ب 30. طبش ب 10. فحل هذا ب 10. هاي ب 10 مضربه. مضربه بهاراتي ب 10. تك على 7 ذني. ديوشه تك على 7000. ديوشه ذني مخاليف تك على 7. بولونيه ب 20. هاي ب 20 دجاجه بولونيه. هذا ب 15. هذا ديك ب 15,000. كوجن شعر. تعبناك حبيبي. هذني الفروجات الزوج على 13 هم يرهمن. نثايه ذني اثنين هن بيش؟ هذني ب 60. هذني ب 60,000. الوحدة ب 30. لا تنسون ال like والمتابعة. دعاكم للسيد الوالد بالمستشفى. الشفاء العاجل ان شاء الله. هذا ايش قد نهايته هذا؟ بلاش. رحمه على والديك. 60,000 مخلصة. ايش هذا؟ هذا ما يخليه بقفص، خليه بغرفه النوم هذا. لا اشتراك. اشتراك لا تنسون. هذني ب 30 اثنيناتن واكيد بيهم مجال. بيهم مجال للطيبين، اللي يجي من طرف محمد ما نقصر وياه. ليش حبيبي عمو؟ هاي ب 10. ب 10,000. شكرا يا ورده. انا احبك همين يا غالي. شلونك عمو؟ بيت ذني حبيبي. هذني ب 30. ديك دجاجه عربيات. وهاي هاي ب 15. هاي ب 15. كرار وين ضامهن ذني؟ تم البيع لأحد المتابعين و100 هلا بالطيبين. هذني انباعن ب 35. ان شاء الله كلهن ينباعن حبيبي كرار. تدلل. شلون سعرها؟ 15,000. ها عيني 15,000. هاي ب 15,000. هاي ب 15,000. هاي ب 35. هذني ب 35. ديك دجاجه كوجن. مشكورين شباب طيبين منورين. شلون اخبارك؟ على شقد؟ زوج على 12,000. وهذا الهولندي ايضا على 12. هنا على 10,000. والبلابل 5 هذا اليف 25 واحد. تك على 25. يا بنت وين خاتل؟ شلونك حبيب قلبي؟ شلون اخبارك؟ بيش التيريري؟ على 60. الواحد على 60,000. هذا شيزو. شيزو هذا شيزو، هذا تيريري فرنسي. 75 هذا ب 75 وهذا ب 60. العفو غوالي. هذا ب 60 وهذا ب 75. هذا خشمه وردي شيزو هذا يسموه، وهذا تيريري فرنسي ومنور صاحبهن الحلو. اشكرك يا ذهب. اي بزونه ب10. اي بزونه ب10. القطة على 10,000. هاي عين تك وتك. البزونه على 10,000. تنفيذات نسوي على 10. هاي سكوت، هاي شيرازي، هاي هلاوي. بزونه على 10,000. ذني حبيبي مصطفى وذني لملايين. هذني ب 40. ذني ب 40 نتيه وفحل. وهذني الوحدة على 10,000. اي حبيبي منورين شباب طيبين. مساء الخير والعافية. نجي هسه المصطفى اخونا الطيب. شلونك مصطفى؟ عيني مصطفى اخويا. تك ب 30 كوكتيل اليف بمجال ان شاء الله. عاشت ايدك يا غالي. افراخ الدجاج العربي زوج على 4. زوج على 4000. افتح عين افتح اخويا. زوج على 4. والبولوني اللي وياه 10 زوج. البولونيات الزوج على 10. هذا البولوني زوج على 10 والعربي زوج على 4. مصطفى حبيبي الهجين على شقد؟ عمو الزوج ب6 ب5. زوج على 6 على 5 هم يرهم. على 5. عيني مصطفى. سمان الانجليزي. انا الزوج ب7. سمان ملك انجليزي. زوج على 7. زوج على 6 هم يرهم. عاشت ايدك مصطفى. 5 هم يرهمان. اصدقائنا ومتابعينا الطيبين. طبعا ذولا والمتابعين كلهم اتشرف بيهم، ايش قد هم راح يصيرون 600,000 اتشرف بيهم، قناتهم وقناة كل طيب. خدمتكم اني. شلونك حجي؟ بيش هذا؟ ربي يرزقك يا غالي، حبيبي حجي. شباب طيبين، دير بالكم سووا مجال للعربانه. ربي يرزقك حبيبي يا اخويا. نرجع لك مصطفى حبيبي. زوج على 7 والكبيرة؟ كبيرة ب10. ورده مصطفى. ولؤي اليوم ضارب زاوية. لؤي يحب هو والجقاره مالته، يحس نفسه على الشط هسه هو. محمد هلا خالي. شلونك؟ هذني الزوج على 7000، هاي البشات 6 نهايته. 6 هم يرهم يابا. يلا حبيبي اشتغل اخوي. عيني على شقد لؤي حبيبي؟ البطة ب30، الزوج ب60، بمجال عاشت ايدك على 50 هم يرهم. والفسيفسات؟ الفسيفسات 3 ب80. ذني الديوش عيوني لك مصطفاني. هذني ب30 مرزوقين ان شاء الله شباب. يا بلؤي اليوم منور هو وابنه. يا بالاحمر يم الاحمر اليوم. 35 حبيبي لؤي يا طيب. ب30 نهايتها كبس لؤي؟ كبس. عاشت ايدك. نفس السعر؟ ب30 نهايتها، عارضيها على 35. شكرا يا طيبين، تعبناكم. ربي يحفظه ان شاء الله. شو الصورة دجاج؟ تبيع باله شنو؟ تاجر عمي، تاجر. تاجر مال دجاج، مال دجاج ومال ملابس ومال كل شيء. ربي يزيده ان شاء الله. يلا شلونك زين؟ طيب الله يخليك يا ابو عقيل، حتى بجايم يشتري مو بس دجاج. اشتغل حبيبي عقيل. شلون الحج الطيب؟ ربي يرزقك حبيبي عقيل الذهب. ابو جاسم عليكم. السلام ورحمة الله. على 15 ابو جاسم. تك على 15. حتى شغلته الزوج 25 35 3. طيب انت حبيبي الزوج ب 25 واذا 3 ب 35. عقيل ابو زينب الذهب. الحبحاب وين عيني الحبحاب؟ حبحاب كويتي بيت ذني، هذني ب 40. هذا ب 15. هذا ب 15. شلون سعره هذا؟ ب 20,000. مضرب بهاراتي. شمسيات ذني حبيبي. تعبناك عقيل. ليش التك؟ الوحدة ب 15؟ الوحدة على 15. فروجات ذني على وجه مبياض. شكرا ابو زينب الطيب. ابو علي الطيب. انا خادم. شلونك ابو علي؟ تاج راسي. ليش الزوج؟ زوج ب 30. زوج ب 30. منورين الطيبين. ام رقيبه، ام رقيبه، ام رقيبه. اي والله ام رقيبه. تك على 15. مشكورين شباب طيبين. ليش ذني علاوي حبيبي؟ 300 وبيهم مجال. 300 وبيهم مجال. شكرا علاوي حبيبي. بيش الارنب حبيبي؟ الواحد ب10. هذا رصاصي. ذنيك؟ هذنيك ب 15 يابا، هذا رصاصي. عاشت ايدك حبيبي. بيش عيني؟ هذني ب 65,000. الديك شوكي عرف التاج، والدجاجه نقشه بورسلان. هذني مالات السيد طبعا غاليات يصيرن. منورين الشباب طيبين. وين صديقي يابا؟ يابا اليوم جاي خابر صاحبي. والله ما بينتاج راس، ما حد يبيعك هالسعر والله. خذهم ب 25. خذهن ب 25 يابا. تاج راسي غالي. شلونك؟ شلون الصحة؟ حلو قلبك. الله وكيلك. بيع وشراء اهم شيء. هسه عم هاي. دير بالك على الطيب، دير بالك على الطيب. بيش اخذ هنا اخونا؟ هذني ب 23 يتدلل الطيب. هن سود وهو هم لابس اسود. يم حيدر البيضاني زعيم الدجاج العربي. واهم شيء بيع وشراء. هذا كوجن بيش. حبيبي حبيبي دير بالك عليه. هلا بالورد. هاي مال بسيبس الوحدة ب 1000 دينار. يابا ب 1000 يابا. حلقوم هذا وهذا عندنا حيدوري انت مرتب حيدوري. حلو قلبك وهذا مال العرب عندنا. بيض الدجاج العربي متوفر يم حيدر البيضاني. حلو قلبك. بيش 500 البيضة؟ بيضة 500. بيضة ب 500 ويسهل لكم ان شاء الله. فروجات على شقد حبيبي؟ على 10. على مبياض؟ على 10000 دينار فروجه. عندنا بياض الزود 25. منورين حبايب قلبي منورين. هلا بالشباب. هلا وحبيبي. هذا الديك الافرق، هذني شمسيات نوادر. بيش حيدوري؟ هذني ب 35. ما تقول 50000 60. طيب انت حبيبي. الشباب الطيبين منورين حياهم الله. وهاي تشارشه هاي؟ شكليتي هاي. عاشت ايدك. بيش اخويا؟ 30000. 30000 واكيد بيها مجال. اكيد. يم البيضاني. سهلة مضبوطة وكبس ما لهنه. عين اهم شيء بيع وشراء. بيش هاي حيدوري؟ عين هاي ب 40 ابو جاسم. ايش قد وراها؟ وراها 6. ما شاء الله. 35 من الطيبين. عاشت ايدك يا طيب. عوفه عوفه نايمة خطيه حيدر، عوفه عوفه حيدوري. ابو جاسم تعال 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 تعال. عايفه نايمة احسن لي. اي مو قلت لك عوفه نايمة حيدر. 35 نهايتها وراها 6 افراخ. 5 مطيحه. تدلل ب 30 يابا. الفسيفس على ايش قد؟ على 25 ابو جاسم. تك على 25. شكرا حيدر البيضاني الطيب، سوينا زحمة عليك. ماكو اي زحمة، لايكات اشتراكات وبيع شراء اهم شيء. يتصلون على الرقم. اي والله. 077 مكرر 2 5 مكرر 4 2 7 0 رقم تليفوني. لايكات اشتراكات اهم شيء، جاي يتعب امانة الله. لايكات اشتراكات. شباب الطيبين منورين. هاي 25، هاي 25 دجاجه هراتيه. الفسيفس على ايش قد حبيبي؟ شلونك اخويا؟ ليش الفسيفس؟ اثنين هن فحل؟ الواحد على 70، اثنين هن فحل. الفسيفس الديك الرومي هذا. ليش هي وفراخه حبيبي؟ 45. كم كتكوت وراها؟ 6. تسلم يا طيب حبيبي. هذا الحذاف وهذا المليحي، هاي الطيور الغريبة مال الاهوار، سعرها على الخاص اخواننا الاعزاء بسوق مريدي. مريدي بقطع 40. حبيبي الغالي رد رقم تليفونك. يا بس سعرهن على الخاص، اعذرونا اخواننا الاعزاء ما يقبلون ينطون السعر. هذا المليحي البش مال الاهوار يم سوق الطيور الولد يوقف. هذا الحذاف وهذا المليحي مرزوقين ان شاء الله شباب. حجي الطيب ربي يحفظك حجي، هو هذا الحجي يوقف بيهن، ربي يحفظك حجي يا طيب، الله يعطيك الصحة والعافية، ربي يحفظهم ان شاء الله. 5 هذني زوجهن ب7 افراخ عنابر سرة، وهذا ب5 ارفل اسود مكعكل. تسلم يا ورد. اي واشتراك يا محمد TV حبيبي. ليش الزواج لاخويا؟ زوج ب10. زوج ب10 والتور على 3. هذا البصراوي. هذا هم 3. تسلم يا طيب. ليش الزواج؟ الزوج على 10. الزوج على 10000. هاي الزواجل. مكميات بيش؟ مكميات 25. والسود؟ 15. الزاز؟ 5. تسلم يا طيب. على ايش قد هاي التور؟ 5 زوج. زوج 5، زوج على 5000. وهذا ليش هذا الزبيري؟ 5. هاي طيره ابو جاسم. طيره ب5. منور ابو جاسم منور. هي وصاحبها منورة يابا. منورين شباب طيبين. متابعه محمد TV. حيا الله شباب طيبين. انا ذن رافل. رافل بالاج ذني. بيت زوجهن؟ ب 40. هذني ب 40. شباب طيبين. هلا حبايب قلبي. اخوي العزيز حياهم الله. هلا بعشاق الحمام منورين. يابا نزل نزل احمر الاحمر. منور يا طيب. هشام الملكي الذهب. اشكرك حبيبي. الحمر على ايش قد اخوي؟ والله الحمر هذا الفعل ب 8000. اي هذا الفعل ب 12. كل من بسعره مو؟ كل من بسعره. كل هذا الريحاني. هذا الريحاني ب 40000. ورده انت اخوي. انت معدل عايش على اسد ب 10. تور. تور تكبر. تسلم هشام الملكي الخلوق الطيب. اشكرك محمد الغالي. شلونك حبيبي؟ شلون اخبارك؟ ايش عندك اليوم؟ والله ذني بزارق حلوات. اي زود ب8. وهذا الاحمر؟ الاحمر ب8 همين. ذني المصبوغات. ذني على 6. هذني الزوج على 6000. تسلم يا طيب. ابد مو اني. عرفوك تقلد الاصوات. لا ما اقلد ابد. حياك الله حبيبي. هلا بيك. كيف ذني؟ 30. هذني ب 30. بعد ايش عندنا؟ زوج على 40 ذني. زوج على 40، اي تك ب 20 هنا اخواننا الاعزاء. هلا وحبيبي مشتاق الورد. الرواعب ببيش؟ على 70. ها عيني. على 70. زوج على 70. الصوت الحقيقي هسه. لا ما غير انا. حياك الله اخوي. هلا بيك. طبعا هواي مواهب عند الشباب، بس بالعراق احنا صراحة مظلومين احنا الشباب. ربي يحفظ الجميع ان شاء الله. هلا بيك. احنا متابعينه. على ايش قد اخوي؟ على 7. زوج على 7. زوج على 7000 هاي التور. هذني ب 20. الهنداويات 20. الهنداويات ب 20. هاي التور. تك ب3، الزوج ب6. هاي التور. تك ب3، الزوج ب6. وين؟ نورين الشباب طيبين. هذني ب 10 زواج السود. تدلل حبيب قلبي. منورين حبايب قلبي. اهلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ورده. ليش هذا الزاج الكاره؟ 10000 ب 10. وذني تك على ايش قد؟ زوج ب6، بس هذا وحده ب 10. وذني الفرخات 15. هذني ب 15. ماشي يا ذني؟ تسلم حبيبي. مشكورين شباب. منور اخوي. اشكرك. بيش الزواج حبيبي؟ شلونك حبيبي؟ شلون الشباب طيبين منورين؟ هذني ب 10 شواني تور. زوج ب6. زوج على 6 مال اخواننا الطيبين، ربي يحفظهم ويرزقكم ان شاء الله. وتحياتنا السجاد. تدلل اخوي ابو سجاد. عيني ابو فرقد. على ايش قد اخوي؟ زوج 6. زوج على 6. والعنابر؟ هذني زوج على 10. والنفاخات؟ زوج 10 اخوي. تسلم يا طيب حبيبي. هذني جوتك على 5000 دينار. هنا تك على 5. ليش المصبوغات؟ على 5. هذني الزوج على 5000. تور مصبوغات، تور مصبوغات، الزوج على 5000. عمنا عبد الجليل الطيب متابعنا هو وابو هاجر، تحياتنا له من سوق مريدي. على الراس عبد الجليل الطيب. حبيبي ابو جاسم. ليش الاراف الاسود؟ على 25. والكحالي؟ كحالي 25 جنيه. الهنداويات؟ 25 جنيه. حياهم الله. ذني فوق الحلوات. على ايش قد حبيب؟ هذني 15 جنيه، ذني مال حق قليل. اي والله. ذني؟ هذني ب 25. هذني ب 25. تحياتنا لعمنا الطيب عبد الجليل ولابو هاجر الغالي. الله يخليك، الله يخليك ابو جاسم يا رب. هذني ب 25 قفلهن؟ اي 25 قفلهن 25000. فرافل قشم حلوات. حلوات موجهات. ليش ابو علاوي؟ زوج 65000. زوج 65000. الحمام الملكي زوج على 15. هذني زوج على 25. على ايش قد ابو حسين؟ 45. 45000 امايات. وال rainbow؟ زوج على 30. طيور حب rainbow. ايش عندنا بعد؟ هذا الزوج 10. زوج على 10000. عيون ابو جاسم الورد. هذا زوج 15. والله اقل. منورين الطيبين حياهم الله، والحمد لله على سلامة اخونا الطيب كرار. دور الكويتي سعر الزوج 40000. زوج على 40. طيب كرار. وان شاء الله الجمعة تجي هاي البطولات مال فان دام تتعارك ويا ابو الشاي وهذا وضربك بقزازه. حبيبي حبيبي كرار الولد. عيني محمد الكردي حبيبي. قوم اخوي العزيز. تحياتنا للكردي وللعربي حياهم الله. الفحل 30000 ما مع زوجات، الطيرة 20000. مرزوق ان شاء الله. الزوج 50. سعد الطيب مساء الخير والعافية. متابعنا الغالي حياهم الله. سعود يريد عروض خنفشاريه. اشتغل حبيب اشتغل. بيش كيلو حبيبي؟ صدق يغرد هو كناري. سعد الطيب هذا يابا. احلى واحد ابو مريدي التركي هذا. ايه احلى مريدي هذا. حياك الله سعودي. كيلو ب 12 يابا، انطوا مجال يحكي يا معودين. حبيبي هاي ب1000 دينار. واحد عراق احنا متابعين. محمد واحد عراق. لو تلحقون لو ما تلحقون. شوف شلون حلوين، يحبوك سعد، يحبوك سعودي. تخفيضات العيد على خميس، تخفيضاتنا على 15. بيت سعودي 9. هذا ب 12. لا يا مطول محمد توفي. ها حبيبي، هاي الخلطة بس عندي موجودة، باتيات هاي يابا الاصلية خاصة باسمي، يغير اللون مال البلبل، هاي موجودة بالحشرات بالعسل موجودة يمي، وبس عندي الاصل. هاي هنا ب 2000، هذا ب4، هذا 2000. شلونك حبيبي؟ خلطات على الصياد متوفر، متوفرة يمي. هنا نموذج بذاك المحل خير من الله موجود، كميات مفتوحة. نعم حبيبي. بيت الغندور، بيت الكوكتيل، بيت طير الحوب، ب3 ب4 مال كوكتيل. ورده حبيبي. المرجوحات حبيب قلبي، مرجوحة ب 2000 بعض شلونها، بعد ال style مالها. شوف المشي تركي استيراد خاص الي. هاي هنا ب 2000 دينار، هاي الكبار مال ببغاء ب3 مال كاسكو مال كل شيء مال. وهنا على ايش قد هنا حبيبي؟ حبيبي هذا 2000، هاي بالجملة 3000 والمفرد 2000. شوف المحل ايش قد حلوة، 1000 دينار. هاي بس يعجبك تخلي بيها اكل يابا، بس بعض زينة. كالسيوم، كالسيوم ب 1000 دينار. طيب انت اخويا حبيبي بعض. هاي مال الفواكه وهاي مال الكالسيوم مال 500. عين هنا على ايش قد حبيبي؟ هاي هنا كلها مال هاي ب 1000 دينار. السلة مال الحمام الملكي ومال البلبل مال الكناري. بيت طير الحب بيش يطلع؟ بلف. شوف شوف هاي، شوف. طيب وغيور سعودي حبيبي الله يخليك. تعالوا له ما يقصر وياكم، جميع المستلزمات، اسعار مناسبة. هاي الاقفاص بيش حبيبي؟ هذا محل حبيبي خاص، اذا حبيبي اكو ناس قاعد تقلد مال هذاك، غيرته نزداد مال سعد بيش 15 15، وهذا هذا 25، كلها جاب عمك باع، كله جاب. هذا 35، هذا جاب كله خشب روسي، درجه اولى خشب روسي بس عندي حبيبي، وعندي خدمة توصيل داخل مدينة الصدر، قطاع 40 حبيبي، اتصلوا بينا ما نقصر، واي شيء رخيص. يابا اشتغل على باب الله واشتغل براحتك. ربي يرزقك، بس عيب تقلد، عيب التقليد وسرقة مجهود الاخرين، عيب ترى وحرام. والله حرام عليهم والله. كلها هاي كلها بقى شغل 100 هلا بالطيبين كلها ببلاش حبيبي. هذا المحل الثاني خلطات على الصياد، super deluxe، سعد ومشامش مرزوقين ان شاء الله. شباب مصطفى حبيبي وين فلتت؟ مصطفى حبيب قلبي انت دائما منورنا مصطفى، حياهم الله الشباب طيبين. ابو جاسم اواخر العالم يقولون جديد قديم ماكو ما عليك. يخلص الوجبة اخواننا الاعزاء ويجيب غيرها، ماكو فوقه فوقه. ما تعد وجبة مرعبة. عاشت ايدك حبيبي. بيش هاي اخوي؟ هذا العرض هذا 25 ابو جاسم. هذا حسب الطلب هذا؟ هذا حسب الطلب. عاشت ايدك يا طيب. وين ونص وزن صافي، 3 حلقات هديه ومشربه و100 غرام. هاي هديه ويا هذا على الاتصال يجهز اخواننا الاعزاء. 25000. عين ايش عندنا بعد سعودي طيب؟ هاي عندنا ابو نص كيلو. شوف الخشونيه، خشونيه هذا باركوت ورقم تليفون وكله جديد، وان شاء الله باكر جايتنا وجبة جديدة هالشيء. طيب وغيور انت حبيبي. حبيبي الله على شغله، الله شاهد وارقى خلطه هي هاي مال علي الصياد وباداره من سعد ومشامش. الوكلاء الحصريين يابا رقم 1، ربي يحفظهم ان شاء الله. محمد التمر بالطريق ان شاء الله حيجي باكر. باكر عقب باكر تجي الوجبة. هاي على ايش قد حبيبي؟ ب 2000 هاي؟ هاي ب 2000 دينار. وابو الكيلو؟ ابو الكيلو ب 12000 عنده. ابو الكيلو ب 12 والنص كيلو ب 6000 دينار. 6000. والتمر عمه ب 1000 دينار ابو جاسم. حبيبي ويدور على اصلي بس انا مشامش اخوي. الفرع الوحيد بالمدينة ابو جاسم. مرزوقين ان شاء الله. عنوان قطاع 40 سوق مريدي. سوق مريدي مقابل 32. خدمة توصيل موجودة داخل مدينة الصدر. تسلم فيه. حسن ابو كرار الطيب، اخواننا الاعزاء تقريبا بالمحل 1000 كناري وجايته وجبة ان شاء الله. حسون الطيب ربي يرزقك يا غالي، مرزوق ان شاء الله. عيني حسن على ايش قد الكناري؟ كالعادة كالعادة هاي جاي يهيئها اخواننا الاعزاء. جاي وجبة بقوة الله، الخميس والجمعة جاي وجبة قوية. انا خادم لك ومتابع. الجمعة وين يلقوك حبيبي حسن؟ الغزل يم بيت الشاي، الوجبة وجبة واحد على واحد ان شاء الله. موجود عندليب، موجود طرقه، موجود حسون، كناري. يم ابو النوادر، يم زعيم الكناري الخلوق الطيب. وجهك ربي يحفظك ويحفظ متابعينك ان شاء الله. هاي من اخلاقكم وطيبك حمود الذهب. والنفسيات الضعيفة اللي تبلغ على الفيديو، ترى حرام عليكم، هذا الولد على باب الله، وأنا هم أخوكم. احنا نشكر العالم الطيبة اللي يعلقون هاي التعليقات الحلوة، ربي يحفظك ربي يوفقك، ترى ما تخسر شيء، ما تخسر شيء اخواننا الاعزاء. والمضغوطين اللي عندهم المضغوطين حسبي الله ونعم الوكيل. يعني هسه انت علقت ايش حصلت؟ اول شيء العالم تحكي عليك، ثاني شيء يعني العالم تاهمك بالعين الزغيره. لا اول شيء رب العالمين ما يرضى عليك. انا اروح واجي، فضل من الله نظل ترند، غصبا عليك نظل ترند. ما طول مقاطعنا جاي تصعد العالم الشاهد. عمي عنده مقاطع راح يوصل مليون. الله علي يزيدنا فخر من العالم تخابرنا من غير دول على الواتساب، هاي يزيدنا فخر، عالم تخابرنا من غير دول وتسال علي، والمتابعين كل اسبوع يجيبون له هديه بسوق الغزل، تسوى حياتك. تعرف شنو تسوى حياتك؟ ظل بلغ يلا. بلغ شو تسوي سوي ولا ما صعد، المهم يشوفوني لو لا، وانت ضيف. هذا الوجه الطيب البشوش كافي، ربي يحفظك انت وعائلتك ويرحم ابوك. انت ضيف بالتعليق، هو شنو اذا ما علقت؟ انت خوش كلمة؟ روح جيب لك 200 كنار، مو 1000 و1000 ونص، 200. صور محمد. ربي يرزقك يا غالي. بعد روح. هاي عود ما عنده وجبة ما شاء الله. والله ما عنده. هاي عود ما عنده وجبة، والاقفاص ما شاء الله متروسه. ربي يزيد ويبارك. يتدللون عشاق الكناريات، يتدللون الغوالي. والله انا خادم. محمود اخوي الذهب. حسن ابو كرار الطيب. انت الطيب وانت الذهب. بعد ما كملنا الكناريات نجي على طائر الحسون الشمالي. بشرط اذا مو رومي مو قبول. صورني. هذا الحسون. هذا الدرجة الأولى الحسون، لا مسوف ولا نتايا وفحلة موجودات. طواير وفحل موجودة. ليش الزوج اخوي؟ طيرة وفحل ب 40، فد فحل ب 25. هذني الوحشيات. الوحشيات. والراكد. هذا مو راكد محمد، هاي فرخات انا مسويها. شبه. لا هاي طيور انا مربيها. اي لا full هذا. اي ب 125,000 الواحد. عاشت ايدك يا طيب. انت العايش وترقبوا ان شاء الله وجبة قوية هذا الاسبوع. طرقه عندليب كل شيء موجود، انا خادم. مستودع العندليب. تاج الراس حمود اخوي الذهب. شو اخبارك؟ ليش العندليب حبيبي؟ ب 150,000 وانا بخدمتك وبخدمه متابعينك. جماعة ال $300. لا ما لنا شغل عمو، ما لنا شغل. وين يطبقون؟ يطبقون على صفحة، ترى ما ظل شيء حبيبي. ظلني كم قطعه ذني وذني جوا بس ماكو بعد. اكو بيهم محجوزات حبيبي. محجوزات حبيبي. يزيدك ويرزقك ويرحم ابوك الطيب. افرح مع والديك، يرزق امك محمد. حج والدي يخلصك بالسلام. سلم له عليه هواي هواي، ان شاء الله قل له يقول حسن صحة وعافيه والشفاء العاجل. امين رب العالمين. انا يزيدنا فخر من تجينا انت كل اسبوع تصور مرتين، وهمان يجيني يصورنا مرتين. ما جاي تقصرون. الفضل لرب العالمين عز وجل. بس انت مهم نشوف هذا الوجه الطيب. وجهك انت الطيب يا عم. الزوج حبيبي؟ 8. زوج على 8 فناجز عاديات. يم اخونا الطيب عماد. وطيور الحب. زوج على 12 مرزوق ان شاء الله حبيبي. نفس السعر؟ زوج على 12,000.